اجعل يا ربي حارسا لفمي وبابا حصينا على شفتي. لا تمل قلبي إلى كلام الشعر ليتعلل بعلال الخطايا مع الناس العاملين الإثم ولا أتفق مع مختريهم. سيؤدبني الصديق برحمة ويوبخني، أما زيت الخاطئ فلا يدهن به رأسي. فإن صلاتي أيضا في مسرتهم قد ابتلعت، قضاتهم ملتصقين بصخرة يسمعون كلماتي فإنها قد استلثت مثل سمن الأرض المنشق على الأرض، تبددت عظامهم حول الجحيم. فإليك يا ربي يا ربي عيناي وعليك توكلت فلا تنزع نفسي. احفظني من الفخ الذي نصبوه لي ومن معاثر صانعي الإثم. تسقط الخطأة في مصائدهم وأكون أنا على انفراد إلى أن أعبو. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي
إلى الرب تضرعا. أسجد أمامه تضرعي وأحزاني قدامه أخبي. عند فناء روحي مني أنت تعرف سبلي. في هذا الطريق الذي كنت أسلك فيه أخفوا لي فخا. تأملت في الميامين وأبصرت فلم يكن من يعرفني. ضاع المهرب مني ولم يوجد من يطلب نفسي. فصرخت إليك يا ربي وقلت أنت هو رجائي ونصيبي في أرض الأحياء. أنصت إلى صوت طالبتي فإنني قد تذللت جدا. نجني من الذين يضطهدونني لأنهم قد اعتزوا علي. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك أيها المسيح الملك الغلبة على الجحيم. لقد صعدت على الصليب لكي تنهض معك الجالسين في ظلام الموت. أيها الحر بين الأموات المفيد الحياة من نورك الخاص. فيا أيها المخلص القادر على كل شيء ارحمنا. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازياني. اليوم المسيح وطئ الموت وقام كما قال ووهب العالم لابتهاج لكي نهتف جميعا بالتسبيح قائلين هكذا. يا ينبوع الحياة أيها النور الذي لا يودنا منه خلص الكل لاقتداري ارحمنا. من الأعماق صرخت إليك يا ربي يا ربي استمع لي صوتي. أيها الرب الكائن في كل الوجود إلى أين نهرب منك؟ نحن الخطأ إلى السماء فأنت هناك ساكن.
فيه للموت دائس أم إلى أعماق البحر فهناك يدك أيها السيد فإليك نلتجئ ولك نسجد متضرعين يا من قال